Bonjour, في هذه الفيديو غادي نشوفوا لا فاكتور افوار. كنا سبق لينا شفنا لا فاكتور دوا هي لا فاكتور انيسيال اللي كيصايبها لو فورنيسور للكليان ديالو او كاو باع ليه شي حاجه. دابا غندوزو لا فاكتور افوار اللي كتكون مور لا فاكتور دوا. عندنا la facture avoir est adressée par le fournisseur ديما la facture تيصايبها fournisseur ما تيصايبهاش الكليون. Alors la facture d'avoir est adressée par le fournisseur à son client à l'occasion d'un retour de marchandises non conformes ou d'une réduction commerciale ou financière hors facture. يعني la facture d'avoir كتكون au cas où كان عندنا شي modification شي تصحيح بغينا نديرو في la facture دوا. فعوض ما نشدو لا فاكتور دوا ونقطعوها ونصوبو اون اوتر فاكتور، لا كنصوبو اون اوتر فاكتور اللي فيها لي موديفيكاسيون ابورتي. هاد لا فاكتور افوار تنديروها بحال تما الكليان رجع لينا السلعه، بحال تما حنا قررنا اننا نعطيه واحد لا ريدكسيون كوميرسيال نسينا ما عطيناهاش ليه في الاول، اولا بحال تما بغينا نعطيو اون ريدكسيون فينانسيير سا فو دير ليسكونت au cas où هاد الكليان بغى يخلصني قبل من الوقت. alors الحالة الأولى le retour de marchandises non conformes donne lieu à une facture rectificative. ça veut dire إرجاع السلعة من طرف الكليان الفورنيسور في هاد الحالة خاصو يصايب واحد لا فاكتور تصحيحية. alors dans ce cas le comptable est tenu de calculer l'avoir en prenant en considération les mêmes éléments portés sur la facture doit à corriger. c'est-à-dire مثلا ندير لا فاكتور دوا فيها لو مونطون بروت وفيها ريميز وفيها ريستورن وفيها رابي وفيها مثلا ليسكونتيتو، راه هاد لي زيليمون كاملين خصنا ناخذهم ان كونسيديراسيون في لا فاكتور افوار. يعني هاد لي ريدكسيون غنطبقهم حتى على داك لو مونطون اللي غادي يرجع. ناخذ ان اكزامبل باش تفهموني اكثر. exemple le 1er février 2020 marchandise 80 000 dirhams, ça veut dire le montant brut 80,000 dirhams, remise ديال 2% موراها remise ديال 5%، عاد ليسكونت ديال 2% وموراهم TVA تو نورمال يعني 20%. facture numéro 50. Le 15 février عندي retour de 35 000 dirhams de marchandises. هاد 35,000 درهم راه غنطبق عليها لا غوميز الاولى ديال 2% ولا غوميز الثانيه ديال 5% وليسكونت ديال 2% وعاد مازال التيفيا. عندي لو مونطون بروت ديال المارشانديز 80,000 درهم، غنحسب عليه لا غوميز يعني 80,000 غنضربها ب 2% غتعطيني 1600. الوغ لو بروميير نيت كوميرسيال هو 78,400، ça veut dire 80,000 ناقص 1600. لا غوميز الثانيه كنحسبها على لو نيت كوميرسيال الاول، سيتادير هذيك 5% غنحسبها على 78,400. 78,400 ب 5% غتعطيني 3920. alors le dernier net commercial في هذه الحاله هو 78,400 ناقص 3920 غتعطيني 74,480. هاد لو dernier net commercial هو اللي غادي نحسب عليه ليسكونت. كون كانت عندي اون اوتر ريدكسيون غنحيدها بعدا عاد غندوز ليسكونت، سيتادير تنحيد توت لي ريدكسيون كوميرسيال يعني كنحيد الغابي الغوميز ريستورن، عاد داك لو ديرنيي نيت كوميرسيال اللي غادي نلقى غنحسب عليه ليسكون. عندي 74,480 غنضربها ب 2% هي 1483.8. هذاك لو مونطون اللي تيخرج ليا من بعد ما تنحيد ليسكونت سميتو لو نيت فينانسيي، يعني 74,480 ناقص 1483.8 غتعطيني 72,990.4. لو نيت فينانسيي هو اللي كنحسب عليه لا TVA. 72,990.4 في 20% هي 14,598.08. alors le net à payer هو le dernier net financier زائد la TVA. ça veut dire الفلوس اللي غيخلص الكليان هي 87,588.48. دابا هاد الكليان رد لي اون بارتي ديال السلعه، لو مونطون ديالها هو 35,000. انا راه ما غنردليش 35,000، لا هذيك 35,000 غنحيد منها لي غوميز وغنحيد منها لي سكونط وغنزيد عليها التيفيا، عاد غادي نعرف راسي شحال غنقص ليه ديال الفلوس. لو مونطون عندي 35,000
حيدت منه لا غوميز ولا 34300 غنحيد منه لا دوزيام غوميز غيعطيني 32585 عاد غنحيد منه لي سكونط بوغ تروفي لو نيت فينونسيي غنلقى 31933.3 وغنزيد لا تي في غتولي لو نيت ا ديدوير ستادير المونطون اللي غينقص ليا الفورنيسور هو 38319.96. الطريقه ديال الحساب هي ماديكو سميت الشركه صافي دير سميت لو فورنيسور حداها لا دات ديال الدواء هي لو 1 فيفري لا دات ديال لافوار هي 15 فيفري لا فاكتور الاولى فاكتور نيميرو 50 لا فاكتور الثانيه فاكتور افوار نيميرو 370 et avoir مديحه السميه ديال الكليان ديالي. alors l'enregistrement comptable ou le journal عند ماديكو دي هاد لا فونت ا كريدي لو مونطون اللي كنحط قدام الكليان يعني لو موين دو بايمون هنا ا كريدي يعني غناخذ كليان كو كانت عندي بنك غندير بنك كو كان عندي مثلا غيخلصني اون اسبيس غندير لا كاس لو مونطون اللي تندير في الموين دو بايمون هو لو ديرنيي نيت ا بايي. هنا عندي 87,588.48 يعني لو مونطون اللي تندير لو موين دو بايمون هو لو ديرنيي نيت ا بايي. من بعد عندي اسكونط اكوردي. كيف صافي اسكونط اكوردي؟ صافي انا الفورنيسور اللي عطيتو هاد ليسكونط يعني فلوس خارجه من عندي داكشي درت اسكونط اكوردي. لو نيميرو دو كونط ديالو 6386. لو مونطون غناخدو من لا فاكتور عندي تما اسكونط 1489.8 هي اللي غنقيد 1489.8. فون دو مارشانديز تناخدو لو ديرنيي نيت كوميرسيال. لو ديرنيي نيت كوميرسيال عندي هو 74,480. ايتا تي في فاكتوري تناخد لو مونطون ديال لا تي في اللي هو 14,598.08. هذه بالنسبه لا فاكتور دوا كنا ديجا في. اجيو دابا نشوفوا لا فاكتور افوار. لا فاكتور افوار الا درتو مقارنه غتلقاو هذاك الشيء اللي كان في الديبي في الضو هو اللي رديتو في الكريدي ديال لافوار. كانت عندي كليون في الديبي درتها في الكريدي في لافوار. كان عندي ليسكونط اكوردي في الديبي درتها في الكريدي في لافوار. كانت عندي فونت دو مارشانديز في الكريدي درتها دابا في الديبي في لافوار. ليطا تي في فاكتوري كانت عندي في الكريدي ولات عندي دابا في الديبي يعني كنديروا العكس ديال ليكريتور الاولى. داكشي اللي كان في الديبي كنردوه في الكريدي وداكشي اللي كان في الكريدي تنردوه في الديبي. مي ردوا البال هادي اوكاو كان عندي غوتور دو مارشانديز. فاش كاين الفرق؟ غادي تردوا البال في لا دات. المره الاولى كان لو 1 فيفري دابا 15 فيفري. الحاجه الثانيه ليبيلي عندي في الاولى مديحه فاكتور نيميرو 50 باغ كونطخ في المره الثانيه مديحه فاكتور نقدروا نزيدوا فاكتور افوار نيميرو 370. الحاجه الثالثه فين كاين الفرق وخصنا نردوا البال مزيان هما لي مونطون. فونت دو مارشانديز غناخذوا لو ديرنيي نيت كوميرسيال في لا فاكتور افوار. لو ديرنيي نيت كوميرسيال هو 32,585 هو اللي حطيت. ايتا تي في فاكتوري غناخذ لو مونطون ديال لا تي في في لا فاكتور افوار هو 6386.66. بالنسبه للكليون صافي دير الفلوس اللي غادي نقص ليه من الكريدي غناخذ لو ديرنيي نيت ا ديدوير اللي هو 38,319.96. بالنسبه للسكونط اكوردي غناخذو من لا فاكتور افوار اللي هو 651.7. ضروري غيكون قد الديبي قد الكريدي. هذه بالنسبه للفورنيسور. الفورنيسور هو اللي بايع. غندوزو للكليان. الكليان هو اللي شاري السلعه يعني اشا دو مارشانديز. بالنسبه لاشا دو مارشانديز كناخذو لو ديرنيي نيت كوميرسيال 74,480. ايتا تي في ريكوبيرابل سور شارج. نيميرو دو كونط ديالها 34552. لو مونطون هو لو مونطون ديال لا تي في 14,598.08. حنا شرينا ا كريدي صافي دير لو فورنيسور يبقى يتسني الفلوس. في لو مونطون ديال الفورنيسور غناخذ لو نيت ا بايي اللي هو 87,588.48. ليسكونط هنا عندي اسكونط اوبتونو صافي دير خديت اسكونط استفدت من ليسكونط يعني الفورنيسور عطاني اسكونط نقص ليا فلوس. لو مونطون غناخذ لو مونطون ديال ليسكونط من لا فاكتور اللي هو 1483.8. نيميرو دو كونط بيان سور يكون في كلاس 7 علاش حيت برودوي فلوس داخله ماشي فلوس خارجه يعني 7386.
libellé de l'opération Madeco facture numéro 50. Madeco ماشي مديحة سميت الفورنيسور la date le 1er février. بالنسبة لافوار غنديرو العكس ديال l'écriture الأولى. Fournisseur escompte obtenu كانوا في الكريدي غيوليو في الديبي. Achat de marchandises état TVA récupérable sur charge كانت في الديبي غتولي في الكريدي. La différence هما les montants. بالنسبة للفورنيسور غنديرو le montant ديال le net à déduire. L'escompte obtenu غناخدو l'escompte من la facture à voir. Achat de marchandises غناخدو le dernier net commercial من la facture à voir. État TVA récupérable sur charge غناخد le montant ديال TVA في la facture à voir. بالنسبة للليبالي Madeco facture numéro 370. ناخدو le deuxième cas ديال facture à voir. هما les réductions commerciales. Ça veut dire واحد la réduction commerciale اللي تيعطيها الفورنيسور مور ما صايب لا فاكتور دوا. C'est-à-dire من ورا ما عطاه لا فاكتور دوا عاد هو قرر انه يعطي une réduction commerciale. اولا صايب لا فاكتور دوا وصيفطها للكليان عاد خدا قرار انه يدير ليه واحد لا réduction commerciale. Alors, les réductions commerciales accordées hors facture sont comptabilisées chez le fournisseur au début du compte ou chez le client في الكريدي. إلا كنتو عاقلين بالنسبة للريدكسيون كوميرسيال في الفاكتور دوا ما كندخلوهمش في الجورنال ولكن في لافاكتور افوار ضروري ومؤكد كندخلوهم في الجورنال. Alors, les réductions commerciales accordées hors facture sont comptabilisées chez le fournisseur ou les fournisseurs au début du compte. في الديبي كنديرو le numéro de compte 7119 سمية ديال الكونت رابي ريميز ريستورن اكوردي سور فونت دو مارشانديز. هادي فحال تما كان البيع د مارشانديز ولا كان البيع ديال لي بيان لي سيرفيس برودوي ستادير دي برودوي اللي حنا مصايبينهم غنديرو 7129 رابي ريميز ريستورن اكوردي سور فونت دو بيان اي سيرفيس برودوي. اما عند الكليان غنديروها في الكريدي numéro de compte 6119 au cas où شريت السلعة c'est-à-dire شريت marchandise rabais remise ristourne obtenu sur achat de marchandises. Au cas où شريت la matière première ou matière consommable, dans ce cas le numéro de compte 6122 rabais remise ristourne obtenu sur achat consommé de matière et fourniture. ناخدو un exemple باش تفهمو أكثر. 2 jours plus tard en prévision d'un autre retour de marchandises, le fournisseur le fournisseur accorde à son client une remise supplémentaire de 10% calculée sur le net commercial conservé. Qu'est-ce que ça veut dire le net commercial conservé? Ça veut dire غناخد le net commercial ديال la facture الاولى وغنحيد منه le net commercial ديال la facture الثانيه وهذاك اللي شاط هو اللي غندير عليه la réduction supplémentaire par le client. Avoir numéro 371. Le net commercial conservé هو le net commercial الأول يعني ديال la facture دوا الأولى 74480 ناقص le net commercial ديال la facture avoir 32585 غتبقى لنا 41895 درهم. هذه هي اللي غندير عليها la réduction. Alors le montant de la réduction supplémentaire هو 41895 في 10% هي 4189.5. La date هي le 17 février حيت قالوا لنا 2 jours après. Avoir مديحة سميت شركتنا Madeco. La facture numéro 371. La remise supplémentaire le montant ديالها هو 4189.5. هاد 4189.5 راه هي اللي غنحسب عليها ثاني لاسكونت حيت مورا لو ديرنيي نيت كوميرسيال راه عندي واحد لاسكونت غيعطيني 83.79. الوغ لو نيت فينانسيي في هاد الحاله هو 4189.5 ناقص 83.79 غتعطيني 4105.71. غنحسب عليه التبعية اللي هي 20% هي 821.14. Alors le net à déduire هي 4926.85. Chez Madeco, c'est-à-dire chez le fournisseur, 3 heures accordées sur vente de marchandises, le montant ديالها هو 4189.5 هو le montant brut ديال la réduction اللي هو 4189.5. TVA facturé غناخدو le montant ديال la TVA اللي هو 821.14. بالنسبة للاسكونت accordé غناخدو le montant ديال الاسكونت اللي هو 83.79. Alors le montant اللي غنقص انا الكليان
هو 4926.85. كناخد لو نت ا ديدوير. ردوا البال. الوغ لي بالي ديال هاد لوبيراسيون مديحه افوار نيميرو 371. هادي بالنسبه للفورنيسور. عند مديحه اللي هي الكليان غندير فورنيسور هنا، ستادير الفلوس اللي كتاني الفورنيسور غيتنقصوا ب 4926.85، ستادير لو نت ا ديدوير 4926.85. اسكونت اوبتوني غناخد لو مونطون ديال ليسكونت اللي هو 83.79. بالنسبه للكريدي لي 3 زير اوبتوني سور اشا اللي هي 4181.5، et la TVA bien sûr 821.14. La date 17 juin, Mediha facture avoir numéro 371. Dans le dernier cas, on met les réductions financières, c'est-à-dire l'escompte. L'escompte de règlement accordé postérieurement, ça veut dire après, yani mort l'opération, sur une facture d'avoir est enregistré comme sur facture droit. C'est-à-dire, un fournisseur escompte accordé, quand client escompte obtenu. Nardons un exemple. Le 2 mai, le fournisseur Madeco vend à son client Mediha des marchandises d'un montant de 15 000 dirhams, hors taxe, TVA 20%, facture droit numéro 255. Le 3 mai, Mediha fait savoir à son fournisseur Madeco qu'il pourra régler cette dette dans les 8 jours qui suivent à condition de bénéficier d'un escompte de 8%. Et non, le fournisseur alors il n'y aura aucune écriture comptable. Le 5 mai, le fournisseur accepte et envoie une facture d'avoir numéro 115 concernant cet escompte. C'est-à-dire, non, il y a écriture. Et je vais les factures. Facture Lula, nahar 2 mai, Madeco, facture numéro 255, doit Mediha. Le montant de la marchandise, Galoulino, هو 15,000. La facture, 20% من 15,000 هي 3,000. Alors le net à payer هو 18,000. L'avoir. افواغ قال لينا اوكا عطيتيني ان اسكونت ديال 8% غنخلصك قبل الوقت. يعني شنو غندير؟ غناخد 15,000 لو مونطون بروت. لاسكونت كيتحسب على لو ديرنيي نيت كوميرسيال. هنا غناخدو لو مونطون بروت 15,000 غنضربها في 8% عطاتني 1200. الوغ لو مونطون ديال لاسكونت هو 1200. لا تي في غندير 1200 في 20% ثاني 240. الوغ لو نيت ا ديدوير هو 1440. 1200 زائد 240. نمشيو ليكريتور كونطابل. عند لو فورنيسور في الاول باع كريدي الوغ كليون 18,000 كناخدو لو ديرنيي نيت ا بايي. في الكريدي عندي فونت دو مارشانديز 15,000 كناخد لو مونطون بروت et ta TVA facturée 3000. Mediha facture numéro 255. Le 5 mai عاد غتكون عندي écriture comptable اللي فيها la facture à voir. في الديبي عندي et ta TVA facturée bien sûr TVA اللي حسبت على لاسكونت اللي هي 240. عاد عندي اسكونت اكوردي انا اللي عطيت هاد لاسكونت 1200. الفلوس اللي غادي نقص على الكليان افكتيفمون هي 1440. الوغ مديحه فاكتور افوار نيميرو 115 شي مديحه يعني الكليان هي شرات السلعه ب 15,000 خلصت عليها التيفيا 3000. الوغ الفورنيسور كيتسالها 18,000. بحال تما خلصاتو قبل الوقت في هاد الحاله غينقص ليها 8%. يعني الا جيت نشوف لاسكونت اوبتوني في هاد الحاله هو 1200. يعني 15,000 في 8%. خلصات عليها التيفيا اللي هي 240. دون سو كا الفلوس اللي غينقص ليها الفورنيسور افكتيفمون هي 1440. Mediha, facture avoir numéro 115. J'espère que vous avez très bien compris. Bonne chance et bonne journée.